السلام عليكم حبيباتي، وش اخباركم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير، ان شاء الله كامل تكونوا بصحة جيدة ومتهنيين ان شاء الله يا ربي. صباح الخير حبوباتي ولا مساء الخير، صحة فطوركم وصحة سحوركم. جيت نطلع عليكم فيديو قصير بركة، عندي ياسر ما صورتش parce que قداه نكون معروضة اليومين اللي فاتوا وما حبيتش نصور احتراما للناس اللي كنت معروضة عندهم. مانيش راح نعاود معاكم الشوربة كما على بالكم اللي هي كنت نصابت شوربة نهار هذا، كنت عرضت سلفي الصغير pour ça ما حبيتش نطيب وندير ياسر. راكم تعرفوا les gens تاع الوقت ما يحبوش ياكلوا البورما ياسر. هنا دوك تشوفوا واش درت. جبت récipient حطيت فيه مغرفه كركم، مغرفه les épices تاع الدجاج، مغرفه شوية فلفل اكحل، يعني انا نقول لكم نتوما ديروا واش تحبوا. les épices تاع الدجاج، شوية فلفل احمر، ما عنديش درت غير الحلو، درت الهريسه، درت الملح، درت مغرفه صغيرة تاع موطارد. اللي ما عندهاش تحب دير الخل دير الخل، انا هنا فضلت اني ندير la moutarde. الخل ثاني بنين للدجاج يخليه يقعد طري. ودرت مغرفه قلت لكم كبيرة تاع هريسه والثوم bien sûr. وهنا زلق لي زيت بصح معليش، كنت درت شوية تاع الزيت، نتوما ديروا شوية تاع الزيت بهكا، ما ديروش في البلاصة اللي راح تشووا فيها ولا اللي راح تقلوا فيها، ما ديروش فيها الزيت، تحطوا direct. هذه اللي عندهم ال yaourt nature يحبوا يديروا، اللي عندهم ثاني يحبوا يزيدوا شوية حليب تقدروا تزيدوا في la recette كاين فيها الحليب. انا ما حبيتش نزيد، حبيت le goût تاع les épices هكاك يتحرق لي ويقعد le goût تاع les épices كيما نعرفوا. هنا كنت البنات درتهم على 12، هنا الوقت راهو كان 12 ونشويهم من بعد مع الفطور. راجلي ثاني كان جاب شوية تاع المرقاز، كنت المرة الاولى غير انا وياه، من بعد قال لي خويا يحب، كامل الناس كل تحب شوا هكا وكل شيء. قلت له عيط له خليه يجي يفطر معانا، هو صغير. قلت لكم البنات مش محتم باش كي تجي تشوي حاجة ولا انا كنت قادرة سكارب هذا اللي درته كنت قادرة ندير به recette واحدة اخرى ولا، mais قلت لكم ما حبيتش ندير البرمة، كرهنا من الطياب وملينا. قلت لكم البنات حبينا نديروهم on dirait brochettes royales، فلفل طماطم، اللي حاب يدير البصله ثاني يدير، كاين اللي يدير حتى ثومه من الفوق. وش نقول لكم تجيب لينا على الكيف. هنا راجلي هو اللي كان قاعد يعمر فيهم، جاب ال brochettes قاعد يدير واحدة سكالوب واحدة طماطم فلفل هكا، يجو بنان على الكيف مع شربوا la sauce هذيك تاع اللي درت هذوك les épices كامل شربتهم والريحه تعبق في الدار كامل. هنا كنت حبيت نرافقهم مع البطاطا المقليه، انتم واش تحبوا ديروا. كنت راح ندير la purée ثاني، من بعد ما حبيتش وليت قلت خلي ندير غير بطاطا مقلية بركة، ومن بعد نروح نشويهم. تحبوا تشويهم في الشوايه اشووا على رواحكم. انا لهنا يعني ما همش راح حيطيبوا bien، يعني البنات ما همش راح يتحرقوا لكم ولا. انا هنا مرة الاولى قلت ندير في ال panineuse، من بعد لقيتو بلي اوفاتني الحال، شفتهم لي على الكيف كيما راكم تشوفوهم يتغالوا وما تلصقش، ما لصقتليش خلاص. ومن بعد كيف راح الحال قال لي راجلي دوك نروح عند ماما نجيب من عندها المراة الطاجين تاع الحديد، قال لي درك نجيبهم من عند ماما ونكمل نشوي فيهم وخلاص. والدخنه الدار راحت لي بالدخنه، هذو اللي طابوا لي في ال panineuse نحيتهم ورحت نحط المرقاز ثاني. كانوا فضوا لي les brochettes واللي حطيت كل عود حطيت فيه زوز تاع المرقاز والباقي حطهم راجلي فوق المراة. هذه هي قلت لكم نكمل نقلي البطاطا تاعي ومن بعد نروح ندير البوراك. ما نقدرش نستغنى عليه البوراك، كي ما ضلش عندي هكا plat وكامل مرقه ولا ما نقدرش نستغنى على البوراك. هنا الشوربة تاعي كانت طابت صاي، كنت حضرت سلطة variée مخلطه، وهذه هي كانت الطابله تاعي تاع نهار اليوم حبيباتي. فيديو خفيف ظريف ما طولتش عليكم، جبتكم وصفه سهلة خلاص يعني تقدروا تبدلوا. خليكم على خير حبوباتي، الى الملتقى في فيديو اخر ان شاء الله. ما تنسونيش ب j'aime و commentaire وبدعواتكم حبوباتي، تهلوا في رواحكم. الى الملتقى قلت لكم في فيديو اخر ان شاء الله. bye bye.